السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا لا كروند بواط او بيان لا ميغا بواط اللي كيسميها لا بواط تريتور، اللي لا كاباسيتي ديالها 10 لتر 10 لتر. سي اون غروند بواط دو كونسيرفاسيون بلاكار. كتكون من لو كوفركل من لا باز اللي هي دون فورم كاري 32 على 32 سنتيمتر. عندها هاد لي بارتي هنايا خارجين باش واخا تعمروها كتسهل عليكم في الهزه، ما تتقال ما تقدر تزبق لكم ما حتى شي حاجه. سي تري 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 براتيك. دونك هاد لي بواط لاش تيصلحوا كيف تلاحظوا كيف كنلاحظوا عندنا مجموعه ديال الحوايج اللي ما يمكنش نكونسيرفيهم في لي بواط روند. دونك بحال لو كا ديال التمر ما كنقدروش نديروه في لي بواط روند لان كيزمط عليهم بزاف. دونك في هاد لي بواط كنستعملوا فيهم، ممكن نكونسيرفيو فيهم التمر، ما كاين حتى شي مشكل. بالنسبه لا كونسيرفاسيون ديال التمر كيجيوني دي كيسيون واش نديرهم في الريفريجيراتور ولا نديرهم في الكونجيلاتور ولا نخليهم غير في البلاكار. الوغ بالنسبه لهاد لا كيسيون على حسب النوعيه ديال التمر، كاين نوع اللي قاصح، كاين اللي نص معسل نص هذا، وكاين اللي معسل بزاف. دونك بالنسبه للمعسل بزاف اوتوماتيكمون كونجيلاتور باش كتهناو وتيبقى لكم مده اطول مزيان. كتخرجوا غير لا كونتيتي اللي غادي تكونسوميو دو طون زون. بالنسبه اللي شويه مداير معسل غير شويه، من الاحسن خليوه في الريفريجيراتور. باغي بالنسبه للشريحه حتى هي واخا تكون عندكم اون كروند كونتيتي تديروها هنايا وكتخليوها في الريفريجيراتور. سينو كان عندكم غير الناشف هذاك القاصح راه ممكن ديروه هنايا وتخليوه غير في البلاكار، هذاك ما تيوقع له حتى شي حاجه. بالنسبه للتمر سينو كاين ممكن تديروا فيها شباكيه سلو لي غاتو الكراس المسمن اللي تيوجد المسمن في اون غروند كونتيتي كتخليوها في الثلاجه، ما كاين حتى شي مشكل. كيف ما ممكن هذا تديروا فيهم القراشيل ولا الحلوه ديالكم، حتى هي ممكن كتخزنوها فيها. غير هي جو سينيال اون شوز، ان شاء الله ملي كتبغيو ديروا الحلوه يفو با ميلونجي. شنو ميلونجي كوا؟ ستادير غريبه مع حلوه اللوز مع الفقاص. الا كانت لاباط ديال الفقاص خاصها تكون بوحديتها، كانوا الحلاوي ديال اللوز تكونسيرفيهم بوحديتهم، كانوا الغريبات تكونسيرفيهم بوحديتهم باش شي ما تياخذ الميديتي من شي وكتبقى لكم طريه مده اطول. دونك هذه سي اون ريغل ا ريسبكتي في لا كونسيرفاسيون ديال لي غاتو. كيف ما قلت لكم ممكن كتكونسيرفيوها فيهم في هذا في المسمن ولا هذا. سينو ممكن كتستعملوها في الريفريجيراتور كوم كلوش، ولا غير على في لو بلان دو طرافاي ديالكم كوم كلوش. الا كان عندكم ان غران غاتو مشتينو على تيساع ولا لي كيك ديالكم اي حاجه كبيره ممكن تستعملوا بها كوم كلوش، بحال لي غاتو دانيفرسير ولا اي حاجه كديروها كبيره ولا اون تارت اون غران تارت ولا شي حاجه. دون سو كا كتقلبوها وكترجعوها كوم كلوش. وهما سي دي بواط كي سون ريجيد، داكشي باش متقلينهم هادو حتى هما مزيدين باش ما يتزبقوا لينا ما حتى شي حاجه. مي كاينين ناس اللي تيحتاجوا بويسكو ما كاينينش لي بواط دو كونجيلاسيون، حيت كيف تنعرفوا لي بواط دو كونجيلاسيون اي سون سوبل، ياخذوا لا فورم ديال الحاجه ملي كتكونجلا، وملي كتحيدوها كترجع لا فورم ديالها غير زعما العاديه. هادو سي دي بواط ريجيد. دونك بالنسبه للناس اللي تيقلبوا كيحتاجوا دو غرون دو بواط كيبغيو يديروهم في لو كونجيلاتور، ممكن تستعملوا هاد لي بواط في لو كونجيلاتور مي افيك بلوس دو بريكونسيون. جو دي بيان من المزيد من تردوا البال اكثر. علاش؟ كيف ما قلت لكم هادو سي دي بواط ريجيد. دوكو ملي كنعرفوا الحاجه اللي كانت قاصحه ملي كتجمد، هاد لو بلاستيك غادي يقصح اكثر وكا شي شوت يسو بو يوقعوا لكم دي فيسور، تقدر تهرج لكم من شي بلاصه الله يحفظ. دونك ممكن ديروها في الكونجيلاتور، بوفي فو ديباني في الكونجيلاتور ولا في الفريزر مي افيك بريكوسيون. اللي غادي يشدها خصو يشدها بحال هكا من جويه بجوج، يحطها بشويه وملي عاوتاني يبغي يخرجها بشويه.
الوغ بالنسبه لكيفاش تكونجليو في هاد لي بواط، ممكن اللي تيدير الخبز ولا المسمن اون بارتي مسمن اون بارتي فيها البغرير ماشي مشكل كتكونجليو فيها. بحال بالنسبه للشباكيه، بالنسبه للناس اللي غيكونسيرفيو فيها الشباكيه في الكونجيلاتور دو بريفيرونس تديروا الطبقه الاولى، السيفه الاولى ديال الشباكيه كديروا بابي كويسون، عاودوا السيفه الثاني بابي كويسون، السيفه الثالثه حتى كتوصلوا لي 3 كار ياك. ما تجيبوهاش للراس باش هذيك الشباكيه ديالكم تبقى ساينه ما تهرش ليكم. دونك خليو واحد لو ان كار يبقى دو في باش بور اون ميور كونسيرفاسيون. هذه بالنسبه للشباكيه. باغي بالنسبه للبريوات، باغي بالنسبه لهذا البسيطلات اللي كيدير البريوات ولا البسيطلات ولا هذا اون بون كونتيتي، راه ممكن تستفوهم هنايا وديروا لا سيباراسيون. بحال دابا طبقه ديروا فيها البسيطلات، ديروا لو بابي كويسون، ديروا الطبقه الاخرى فيها البريوات، انسي دو سويس. كاع لي بريباراتيف ديالكم راه ممكن تديروها هنايا وصافي تديروها ديريكتومون باغ لا سويت في الكونجيلاتور. غير هي كيما قلت لكم افيك بريكوسيون كتدخلوها وتتخرجوها افيك بريكوسيون. وضروري من لو بابي كويسون ديروه ما بين الطبقات باش هكا ما تلصقش لكم على بعضياتها. بالنسبه للاستعمالات ديال العيد الكبير ولا ميم حتى دابا في رمضان، بالنسبه للناس اللي كيشريو الحوت كتير دون سو كا، ولا بالنسبه للعيد الكبير اللي تيكون اللحم كتير دون سو كا vous allez procéder à la précongélation. c'est-à-dire كديروا لي كونتيتي ديال الاستعمالات اليوميه اللي غادي تحتاجوا، تديروا اون بارتي هنا ولا اون اوتر بارتي كديروها في لو كوفيركل هنا، تدخلوها في لو كونجيلاتور حتى كتجمد لكم حتى كتشد. عاد ديك الساعه كتستفوا لي كونتيتي اللي درتو اللي ديجا جمدوا، كيبقى لكم غير تستفوهم هنايا صافي. وعاد تتسدوها وتديروها في لو كونجيلاتور. سي دي بواط très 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 pratique. il faut en profiter ملي تيجيو، il faut vraiment en profiter لانهم متعددين الاستعمالات على طول العام، على حساب كو سوا في رمضان ولا في العيد الكبير ولا في الايام العاديه. متعددين الاستعمالات، ممكن تستعملوهم حتى بور لا كونسيرفاسيون ديال لي فروي اي لي ليغوم دو سيزون. بحال دابا كاين جلبانه كثيره اللي تيبغي يكونسيرفيها للعيد الكبير ولا للصيف، للصيف تاعنا ولا لرمضان، ممكن تستعملوا بهاد لي بواط. كو سوا لي فريز اي حاجه الا بغيتو دي بار انديفيدوال ديروا لي بار انديفيدوال عاد ستفوهم هنايا. سينو بحال جلبانه ولا بحال هذا راه ممكن تتعبروها وتدخلوها ديريكتومون في لو كونجيلاتور. دونك si vous avez encore des questions ou besoin plus de renseignements، نتسنى لي كومونتير ديالكم على السعه والرحب.